شوفوا هسه انا جاي وين؟ يم النسيب، يعني بيت اختي، بس احنا نقلد نقول بيت النسيب. جايب كاهي وقيمر، هم نايمين. الساعة بيش هسه؟ تقريبا الساعة 7:30، 7:15، وجمعة، يعني كلهم نايمين وهم عندهم شغل. بس الشارع أنا استحي من عنده، ما اقدر اصيح، مو منطقتي. بس ايش راح اسوي؟ لك يا النسيب، جبت لك كاهي وقيمر. خشوا خشوا يا النسيب، افتح الباب. شلون يفتح الباب؟ والله لقيت هاي، شوف ايش قد بداية. ولك النسيب، والله نايمين. كاهو قمر، لكم كاهو قمر جبت لكم. منو قاعد؟ والله قاعد جوارين عليكم. هسه شوف، تعالوا الباب انهزموا، لان اصور يستحون، خرب بالحظ. جبت لكم كاهو قمر من الصبح. منو قاعد؟